عليكم كل مشاهدين القناة بتاعتي بالنسبة لمشكلة التكييف في اللمبة البرتقاني. جات لي أسئلة كتير قوي. اللمبة دي عبارة عن إيه؟ اللمبة دي عبارة عن إن الجهاز الفلاتر بتاعته اتوسخت، فمحتاج نعمل دورة تنظيف للوحدة الداخلية. بالنسبة للمبة الفلتر اللي كانت منورة، فأنا كل اللي عملته إن أنا شلت الفلتر كده، وأنا كنت صورتها بس للأسف يعني مصلهاش سيف في الموبايل. شلت الفلتر ده، غسلته، سبته ينشف، رجع نضيف زي الفل زي ما كان جديد بالظبط. بنركبه في المجرى بتاعته، بيخش مرتاح من غير لزق ولا اي حاجه. طيب، كلنا بنسال اللمبه البرتقاني اللي هي هنا بتاعت الفلاتر دي بتطفي ازاي. بنيجي على زرار فلتر ريسيت اللي هو مكانه هنا بالظبط، وبندوس عليه دوسه، بنسمع صوت كانك دوست على ريموت كنترول بالظبط، بتطفي اللمبه معاك، ونبدا نستخدم الجهاز بشكل سليم جدا. طبعا نضفنا الوحده من جوه بميه، وكل التراب وكل الشوايب اللي كانت موجوده فيها بتصرف في خرطوم الصرف. بعد ما بنركب الفلاتر نتاكد انها راكبه سليم، نتاكد كل حاجه تمام، ودوسنا على فلتر ريسيت واللمبه طفت وتاكدنا انها مطفيه. هنقفل الغطا باحكام من الناحيتين. الجهاز رجع سليم، مفيش اي مشكله ولا اي لمبه اعطال منوره. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب في القناه ولايك وشير.